www.attableek.com, the reviver of Iman. على صاحبها الصلاة والسلام. هذه نعمة عظيمة. كم من الناس يرغبون أن يصلوا إلى هذا المكان المبارك، والله أكرمكم بهذا وبهذه البلاد. هذه البلاد هي بلاد الدين وبلاد الأنصار، أنصار دين الله. والأنصار رضي الله تعالى عنهم قاموا بنصرة الدين على وجه الإيثار، نصرة الدين مع الإيثار. هذا شيء خاص بهم، يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. فكانت نصرتهم على هذا الترتيب، على الإيثار. لا يوجد مثال لهذا الشيء، لذلك الله سبحانه وتعالى أثنى عليهم. نصرة الدين بالإيثار. ونصرة الدين مثالها مثال الماء. نصر ينصر كلمة عربية، عامة يترجمون نصرة يعني المدد. هذا المعنى متبادر وقريب إلى الفهم، وإلا النصرة معناها أصلا سقاية الأرض. الأرض إذا تسقيها فيأتي فيها الحياة، وإذا ما سقيت هي تموت. نصر الغيث الأرض، هي سقاها. فالنصرة في الحقيقة معنى سقاية الأرض، سبب الحياة. وجعلنا من الماء كل شيء حي. فلذلك صارت مسؤولية نصر الدين على هذه الأمة. وبدأ هذا العمل الخير من هذه المدينة المنورة. تفضل. نصرة الدين سبب لحياة الدين. إذا انقطع النصرة كأنه الماء انقطع عن الأرض، ما يبقى فيه شيء ولا ينبت شيء. فالله سبحانه وتعالى هو ينصر الرسل أولا. إنا لننصر الرسل، ثم والذين آمنوا، لأن هؤلاء الذين آمنوا وظيفتهم ومسؤوليتهم نفس المسؤولية، مسؤولية الرسول صلى الله عليه وسلم. لذلك الله عز وجل يؤيدهم وينصرهم. نصرة الدين، كونوا أنصار الله. دعا المسلمين إلى نصرة نفسه، والله غني. فهذا شرف لنا، حيث يدعو إلى نصرة. كونوا أنصار الله، أي أنصار دين الله. نصرة الدين، لأن مال المسلم وحياته أصلا لإعلاء كلمة الله، أصلا ليس لها موضوع إلا هذا. لماذا؟ لأن الله اشترى منهم أموالهم وأنفسهم بأي شيء؟ بالجنة. فالجنة هي ثمنها،
فهم باعوا هذه البضاعة. لذلك مال المسلم وحياته أصلا لإعلاء كلمة الله، هذا الشرف، وكذلك هذا مسؤولية، فكره وجهده كل شيء لإعلاء كلمة الله. لأن الأرض هي لعبادة الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. فالأرض أصلا لعبادة الله. عندما حبط آدم عليه الصلاة والسلام من الجنة إلى الأرض فالله أعطاه له الدرس، أول درس: اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. هذا أول درس، اتباع الهدى. ما زال هذا الدرس إلى أن بعث النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الدرس، اتباع الهدى، اتباع الأوامر، تمسك بالدين. هذا هو أبدا من البداية إلى النهاية. إذا لا يبقى شيء من هذا الدرس فلا يبقى العالم. وإلا ما دام يوجد على بصيرة أحد يقول الله لا فلا تقوم الساعة. فحياة العالم بحياة الدين. إذا فات الدين فليس الخير في هذا العالم. لذلك الله عز وجل جعل هذه المسؤولية علينا: اتباع الدين، نصرة الدين، إعلاء كلمة الله. بالأموال وبالأنفس. كما قلت مال المسلم بحياته أصلا لإعلاء كلمة الله أمانة عنده، وفيها حقوق، وهذه الحقوق يقوم لدين الله حتى يحيي عبادة الله عز وجل على وجه الأرض. إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. فكان هذا هو الدرس الأول. فإنما الناس كانوا على هذا الأمر فازوا ونجحوا، وإذا فات هذا الخير ما بقي فيهم خير إلا الخسران بس. وحول هذا الموضوع الله بين القصص، قصة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، عبر. وأمام هذا الخير لا يساوي من أمور الدنيا بشيء. فالله سبحانه بين أحوال الناس. قسم من الناس إنهم أسباب الدنيا. هذا قوم نوح عنده أغلبية وأكثرية، وهذا قوم عاد عنده قوة قومية، من أشد منا قوة، هذا كان صوتهم. هذا ثمود أصحاب الصنعاء، هذا قوم شعيب أصحاب التجارة، هذا قوم سبع أصحاب الزراعة، مزارع عندهم وبساتين. هذا فرعون صاحب ملك، هذا قارون صاحب مال. نفس الأسباب اليوم في الدنيا هي، ولكن هؤلاء كلهم إذا فات عنهم هذا الأمر ما نجح ولا واحد منهم. نفس الأسباب في الدنيا التي كانت موجودة ما زالت،
أصحاب الصناعة، أصحاب التجارة، أصحاب الزراعة، أصحاب الحكومة، أصحاب الأغلبية أكثرية، نفس الأسباب. ولكن ما قدر الله سبحانه أن النجاة على هذه الأسباب إلا بالدين. وهناك الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وأتباعهم ما عندهم أسباب إلا قليل جدا، إلا عندهم هذا الهدف، امتثال أمر الله. لذلك قدرة الله سبحانه وتعالى معهم، وألا أيدهم بقدرته بهذا السبب، أنهم حملوا مسؤولية الإيمان، مسؤولية الدين، ونسعوا للعباد. لذلك الله سبحانه وتعالى أيدهم ونصرهم. فنصرة الله سبحانه وتعالى التي أتت إلى الأنبياء عليهم السلام أنواع، أنواع، ليس شيء واحد. عند أصحاب الدنيا لا يوجدون إلا عن طريق المال فقط، مساعدات هي على المال فقط، غير المال ليس عند أهل الدنيا، مساعدات عن طريق المال فقط. ولكن الله سبحانه وتعالى يد الأنبياء عليهم السلام أنواع. نصرة الله سبحانه وتعالى وتأييدهم. هذا نوح عليه الصلاة والسلام، الله سبحانه وتعالى أنجاهم في الماء، الماء وفي السفينة، وهي تجري بأعيننا كذا قال. وعنده ناس عنده قليل المؤمنون، ولكن الله سبحانه وتعالى أيده. هذا سيدنا إبراهيم عليه السلام كان في النار، فالله برد النار. هذا سيدنا موسى عليه السلام في البحر هكذا. هذا سيدنا يونس عليه السلام في بطن الحوت. أنواع مظاهر قدرة الله سبحانه وتعالى. لمن؟ للأنبياء عليهم الصلاة والسلام، فالله يؤيدهم. هكذا ترتيب النصرة، ترتيب التأييد من الله عز وجل عن طريق عن أنواع في كل زمان. وأمر الدين لا يحتاج إلى هذه الأسباب التي كانت عند الناس. وما سألوا وما طلبوا، لا نريد منكم هذه الأشياء، بل نريد لهم الخير، أنتم استجيبوا هذا. أما نحن لا نريد منكم هذه الأشياء إلا هذا الأمر، استجيبوا بس. وهذا نصيحة لكم، هكذا قالوا، نصيحة لكم، ليس هناك وراء الستر أي شيء مطلوب من أموالهم ومن أشيائهم، أي شيء ليس مطلوب إلا النصيحة. فالذي يستجيب هذا الأمر يفوز في الدنيا، وكذلك يفوز في الآخرة. فالحق دائما ينتشر في قلة الأسباب بسبب إخلاص المخلصين وبسبب جهد المجتهدين، بس هذا هو السبب، الإخلاص والجهد. الرسول صلى الله عليه وسلم اختار الفقر، ما اختار المال. وإلا جبال مكة كان من الله عز وجل أن هذا الجبال مكة نجعل لك ذهب، فتسير معك حيث تسير أنت، أو وإذا تحب أن تكون ملك تكون ملك. فما اختار الملك ولا اختار المال، إنما اختار وظيفة العبد، وظيفة العبودية، وأنا عبد.
فاختار العبودية بس، إنما أنا عبد، فقام بالمسؤولية. فبدأ هذا الأمر، بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا. هذا الحديث معروف على ألسنة الناس. بدأ الإسلام غريبا، لها معنيان. المعنى المتبادل هو هذا، أنه بداية الإسلام في الغربة، ثم نهايته كذلك في الغربة. هذا معنى متبادل، كل الناس يفهمون هذا المعنى. فهذا المعنى وإن كان صحيح ولكن ليس فيه تشجيع، ليس فيها تشجيع. مفهوم كلامي؟ تشجيع يعني رفع الهمم. فجاء عندنا الشيخ عبد الفتاح بالغدة من أجل العلماء، هو من سوريا، عندنا في الهند، جلسنا معه، جاء عندنا مرتين. فهو ذكر هذا الحديث وقال الناس يترجمون هذا المعنى: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا، وهذا ليس بالتشجيع. قال هناك لهذا الدين معنى آخر، وبين التركيب النحوي كذلك. أمامنا كنت أنا والشيخ محمد عمر بالانپوري مرحوم، اثنين وهو ثالث. فقال معناها أن الإسلام بدأ غريبا وسيعود عودا غريبا. يعني بداية غريبة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ولد يتيما، والعائلة ليس يعني غنية. عائلة الرسول صلى الله عليه وسلم وقبيلته ليس غنية. فكان يرى الغنم كما قال عليه الصلاة والسلام، فكان يرى الغنم على قراريط. هكذا حاله من ناحية المعيشة والمالية. ثم لما ظهر عمرو الدين وهو بعث فصار الخلاف حوله، الناس خالفوا كل واحد إلا الفقراء، عامة الخلاف. هذا شيء غريب. وزيت في الله ما وزي أحد، فوزي في الله. الناس يخافون أن يساعدوه ويحذرون بعضهم بعض: انتبه، يحتذر فتى القريش، يحتذر هذا شاب القريش، لا تقرب إليه. هكذا يعني أشياء غريبة حوله. والصنفان من الناس: المشركون وأهل الكتاب. أهل الكتاب إنهم علم، المشركون إنهم جهل، وكلاهما خلاف. مع أن اليهود إنهم خبر أن هذا النبي حق، يعرفونه كما يعرفون أبنائهم. أما المشركون هم قاموا بالخلاف بسبب جهلهم. فأهل الجهل وأهل العلم كلاهما خلاف، هذا كله خلاف الجو. ما هذا بدأ هذا العمل بدأ غريبا. الناس حاولوا أن يسدوا عن سبيل الله، هم ينفقون أموالهم حتى يسدوا عن سبيل الله، فكانوا ينفقون الأموال للسد عن سبيل الله. فالرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه ما عندهم مال إلا قليل، هؤلاء عندهم مال. في غزوة بدر أبو جهل يذبح كل يوم 10 بعير لطعام الجيش الذي عنده، 10 بعير يعني طعام 1000 نفر.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله، هذا هو، فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. فكان خلاف حوله، ما هذا بدأ هذا العمل حتى وصل إلى أمره الذي الله سبحانه قدر له، حتى وصل هذا العمل إلى العالم. ما هذه المخالفة، ما هذه الموانع، هذا هو بدءا غريبا. هكذا في المستقبل كذلك، إذا قمنا بنصرة الدين فسيعود عودا غريبا. كيف يعود لا ندري، كيف قالت بداية هكذا تكون في النهاية كذلك، وسيعود عودا غريبا. يأتي الموانع ويأتي أشياء، ولكن ما هذا إذا قمنا بنصرة الدين وقمنا بمسؤولية الحياة ألا يؤيد هذا العمل، هذا ما فيه شك. بدأ الإسلام بدأ غريبا وسيعود عودا غريبا، هذا فيها تشجيع. لا يتفكر إلا إلى المسؤولية، إنما قمنا إلى المسؤولية فالله سبحانه وتعالى يؤيد هذا الأمر، يأتي بالناس الذين يحملون هذه المسؤولية، كما بجهد الصحابة لما وصل العمل إلى العجم فالعجم قاموا. هؤلاء العلماء الإمام البخاري وهؤلاء من العجم حملوا هذا الخير ونشروا في العالم، هذا تأييد من الله. مع أن الصحابة لا يعلمون إلا لغتهم بالعربية بس، إلا أنهم لما قاموا بنصرة الدين الله سبحانه وتعالى جعل الأنصار بهذا العمل، وصار لهم شرف، أي الله رفعهم بهذا العمل. هكذا نحن إنما قمنا بمسؤوليتنا وأدينا حق هذا العمل بأموالنا وبأنفسنا بالإخلاص وبالأخلاق، فالله سبحانه وتعالى يؤيد هذا العمل ويفتح الباب. كيف يفتح لا ندري، الكيفية مجهولة، والإيمان بها واجب، لأن نصرة الله سبحانه ينصر الدين. لذلك نحن نلتمس إلى الإخوان أن كل واحد يحمل هذه المسؤولية، مسؤولية الدين، يتعلم الدين وينصر الدين وينصح المسلمين حتى هذا الخير ينتشر في العالم. بس هذا هو مذاكرتنا وكلامنا. فإن شاء الله كل واحد منكم يرتب الترتيب في حياته، لأن هذا العمل يحتاج إليه كل واحد منا مثل ما نحتاج إلى الطعام والشراب، بل حاجتنا أكثر إلى هذا الدين من الطعام والشراب، لأن الذي مات جوعا وصبرا لو صبر يفوز، ومات جوعا وعطشا. ولكن إذا مات بدون الدين بس ليس له خير، لأنه فات عنه الدين. أما الذين هم نصروا الدين فالله سبحانه وعدهم وعد لهم كذا ولهم كذا. هؤلاء مخلصون الذين قاموا بمسؤوليتهم، والمخلصون هم مسابه الهدى. الله سبحانه وتعالى ينشر هذه الهداية في العالم بسبب جهده. لذلك نحن نرجو منكم إن شاء الله أنتم تقدمون أنفسكم لهذا العمل ويخرج في سبيل الله عز وجل. كل واحد يحمل مسؤولية ويخرج في سبيل الله وينمي العالم. الله هو الذي يفتح الباب. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي وعد بالنصرة، وعد بفتح الباب إن شاء الله. فأنتم مستعدين إن شاء الله؟ فكل واحد يرتب ترتيب في حياته، لأنكم ما شاء الله مسؤولون هنا. لذلك ما نشكلهم، ولكن ندعوهم إلى الترتيب. كل واحد يرتب الترتيب في حياته، كل يوم، كل أسبوع، كل شهر، كل سنة، بالترتيب يقوم بالعمل. فهذه النصرة إذا وصلت إلى مستوى المطلوب عندئذ الله سبحانه وتعالى ينجز الوعد. لابد أن النصرة تصل إلى مستوى المطلوب. كل شيء هكذا إذا وصل إلى مستوى المطلوب فيظهر أثره.
وإذا بقي ناقص وإن كان حق ولكن لا يزال أثره. إذا تنزع الماء من البير فلا بد الحبل والدلو يصل إلى الماء. أما إذا كان الحبل ناقص فالماء موجود خزانة، إلا أن هذا الوسيلة إلى الحب ناقص. هكذا جميع ما وعد الله سبحانه وتعالى هو حق، إلا أن هذا الموعود يظهر عندما إذا تمت المسؤولية. إن تنصروا الله ينصركم. فإذا وصلت نصرتنا إلى المستوى المطلوب تغيرت أحوال، تتغير فلا يفتح الباب. لذلك لما وصل جهد الصحابة إلى الحد المطلوب، وعند بعد غزوة الأحزاب الرسول قال خلاص الآن لا أحد يأتي إلينا، نحن ننطلق إليهم. وبعد غزوة الأحزاب انتهت حرب قريش، هناك النهاية. ثم صار انطلاق فتح الباب. في السنة السادسة صار صلح الحديبية، في السنة السابعة غزوة خيبر، وفي الثامنة فتح مكة ختم. لماذا؟ لأن النصرة وصلت إلى حد المطلوب فتبدلت الأحوال. صار استقبال، بدأ الناس وفود تأتي وتتعلم الدين وتسأل عن الدين. صار عام، كان عام الهزن في مكة، ثم سنة الوفود في مكة. أصاب النبي صلى الله عليه وسلم أشياء فصار سمي عام الهزن، ثم تغيرت الأحوال. وجاء سنة الوفود، هي الوفود تأتي من الخارج لأجل الدين. هذا يتعلم الدين، هذا يسأل عن الدين، هذا يحمل مسؤولية الدين. فسميت السنة سنة الوفود، أي سنة الاستقبال. جاء الاستقبال لأن النصرة من الصحابة وصلت إلى حد المطلوب. بس فالإخلاص والجهود بالترتيب الصحيح ضروري. لذلك نحن نقول هذا الشيء، كل واحد يريد الترتيب في الحياة، ثم يتشاور إلى أين. مستعدين إن شاء الله؟ على أي ترتيب إن شاء الله مستعدين؟ كل سنة 4 أشهر، وفي الشهر 10 أيام، ويوميا 8 ساعات. هذا واحد ترتيب. والترتيب الآخر الخروج السنوي ل40 يوما حتى نصل إلى الجهد المطلوب، و3 أيام شهريا، وأقل قليل نبدأ ب2.5 بنية 8 ساعات. فعلى أي ترتيب مستعدين إن شاء الله من هذين الترتيبين؟ مستعدين إن شاء الله حتى نصل إلى الجهد المطلوب. والجهد المطلوب المال والنفس لله سبحانه وتعالى، وننفق على الدين بقدر ما يقتضي إليه الدين. هذا هو المستوى المطلوب من الأمة. نبذل أموالنا وأنفسنا بقدر ما يقتضي إليه الدين والدعوة. مستعدين إن شاء الله. وإنما هناك أمرين مهمين مع بعد الكلام الشيخ، لسنا بحاجة إلى الكلام، ولكن ضروري أن يكون مذاكرة. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى روج الخروج في سبيل الله، والجماعات تخرج 100,000 جماعات الحمد لله. حتى في الهند سنويا 55,000 جماعات تخرج ل40 يوما، و12,000 جماعات تخرج ل4 أشهر، وشهريا فوق 80,000 جماعات تخرج ل3 أيام. فالحمد لله، هذا الله روج الخروج في الهند وفي العالم. أنتم كذلك ترون
أن الخروج الله سبحانه وتعالى روجه. ففي هذا الوقت نحن بحاجة جميع الجماعات التي تخرج في سبيل الله عز وجل من 3 أيام 40 يوم 4 أشهر للداخل والخارج يفهم الهدايات كاملا، لأن عندنا ليس المراقبة للعمل إلا الإفهام والتفهيم. فنفهم كل جماعة أول شيء كيف يقضون أوقاتهم 24 ساعة بمحافظة جميع الأعمال الانفرادية والاجتماعية والاجتناب عن جميع الأمور المنهية. هذا أهم شيء في هذا الجهد، حتى جميع الخارجين لوقت قليل أو كثير يتربوا بهذا الجهد ويستقيموا، لأن أساس هذا الجهد هو التربية والاستقامة. والذي يتربى ويستقيم بهذا الجهد الله يستخدمه بصفة القبول حتى الموت. فلذلك أول نفهم جميع الجماعات هذين الأمرين، كيف يحافظون على جميع الأعمال الانفرادية والاجتماعية والاجتناب عن الأمور المنهية جميعا. ثانيا نفهم جميع الجماعات خروجنا وتحركنا في العالم هو ليس لأجل البيانات، لأن الأمة هي تعلم الدين وعندها وسائل للدين متوفرة، ولكن المفقود بين الأمة هو الاستعداد للامتثال أوامر الله وللانتهاء عما نهى الله سبحانه وتعالى. فهذا لا يأتي فقط بمجرد البيانات، وإنما يأتي بجهد النبي صلى الله عليه وسلم. فنفهم جميع الجماعات التي تخرج من 3 أيام إلى أي وقت كيف يجتهدون على كل مسجد وحارة، على كل بيت وفرد، حتى يجهزوهم للخروج في سبيل الله عز وجل. يعني يخرج الجماعة نقدا. إذا يكون عندهم مقتضى إخراج الجماعة نقدا فالجماعة يكون متحركة وساخنة، وإذا لا يكون أمام مقتضى إخراج الجماعة فيكون الجماعة باردة أبرد من الثلج، فلا يتربون حق التربية ولا يفيدون في المناطق. فلذلك الأساس الثاني أن نفهم جميع الجماعات أنهم في أثناء خروجهم يجتهدوا لإخراج الناس في سبيل الله عز وجل. وثالثا الذين يخرجون فهم 1 في 100 أو 1 في 1000، ورجال الذين بقوهم أكثر من الخارجين، والنساء أكثر من الرجال، والأولاد أكثر من النساء. فكيف الترتيب لإتيان الاستعداد في هؤلاء؟ فلذلك إقامة جماعة المسجد في جميع مساجد العالم التي تذهب إليه الجماعة، إذا ليس موجودة هناك الجماعة، باشتراك أهل المقام في هذه الأعمال، لأن هذه جماعة المقامية لا تتكون بمجرد البيانات، وإنما بمشاركتهم في أعمالنا، في مشورتنا وفي تعليمنا وفي جولاتنا وفي جهد إخراج الجماعة حتى يتمرنون عمليا هذه الأعمال، واليوم الثالث نشكلهم لهذه الأعمال. وإذا الجماعة موجودة فنرى كيفيته، هل هو اسما أو عملا، لأن عامة جماعة المساجد هو اسما، وإنما عملا وحركة قليل جدا. فلذلك نرى أي شيء فيه الضعف فنتفكر لإزالة ضعف تلك الجماعة. وإذا هناك الخارجين كثيرين ولكن متحركين قليلين، فيكون فكر الجماعة الخارجة كيف يجتهد على هؤلاء الجالسين حتى يبدأوا من جديد للحركة وللجهد للخروج في سبيل الله عز وجل. فتحت هذا الأسس طول النهار يجتهدوا، وآخر الليل يأخذوا وقتا جيد للقيام والدعاء والبكاء أمام الله عز وجل، لأن عملنا كله الدعوة والدعاء مع العلم ومع الذكر ومع الأخلاق ومع المجاهدة. فلذلك هذه الأشياء لابد أن نفهمهم لكل جماعة، وعندما ترجع الجماعة فنأخذ الأحوال تحت هذه الهدايات، حتى جميع الجماعات تقضي أوقاتها تحت هذا الأسس. والأمر الثاني أحبابنا الكرام، نحن بحاجة لتكوين البيئة المقامية، لأن حفاظة الخارجين الذين يخرجون في سبيل الله عز وجل بعد رجوعهم لا يمكن حفاظتهم إلا بالأعمال المقامية. عندما يتكون البيئة المقامية فهم يحفظون ويترقون يوميا. فلذلك تكوين البيئة المقامية بإقامة الأعمال المقامية، وهذه الأعمال كلها معروفة.
ولكن منها أهم شيء كيف 2.5 ساعة كل واحد منا أقل قليل يفرغ يوميا ويزور كل بيت وفرد ويفهم فيه التوحيد والرسالة والمعاد، وبعد ذلك يشكلهم من 4 أشهر إلى أي عمل من أعمال المسجد. فإذا يوجد هذه الجهدية اليومية فبهذا إن شاء الله يتكون هذه البيئة المقامية. وإذا تكون البيئة المقامية فالله سبحانه وتعالى ببركة ذلك يحفظ جيلنا ونساءنا وأجيالنا عن الضياع، لأن هذا لا يمكن إلا بتكوين البيئة المقامية. وتكوين البيئة المقامية لا يوجد بمجرد الخروج، وإنما يوجد البيئة المقامية فقط بالأعمال المقامية. فعلينا أن ننوي إن شاء الله نعطي الهدايات كاملا ونقضي أوقاتنا جيدا بعد الخروج في سبيل الله عز وجل، وكذلك نقيم الأعمال المقامية في مقامنا حتى يتكون بيئتنا كما كان في مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم في زمنه. جميع المؤمنين كان في قلوبهم حب الله ورسوله أكثر من الجميع، ولا نجد أحدا تارك الصلاة، كل واحد كان عالما بدينه وعاملا بدينه. واليتيم والأرملة لا يشعر نفسها يتيما وأرملة في هذه المدينة المنورة، ولا نجد أحدا يبتغي الدنيا، كلهم كانوا يبتغون الآخرة ورضوان الله سبحانه وتعالى. وكل واحد كان يشعر نفسه مسؤولا لهذا الدين حتى يعطي ماله ونفسه بقدر ما يقتضي إليه الدين. فإن شاء الله الله يقيم هذا البيئة، ومرة أخرى الله سبحانه وتعالى يجعل العالم كله يرجع هنا عندكم ويستفيد ويتعلم إن شاء الله. مستعدين إن شاء الله. بارك الله فيكم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله. اللهم إليك يرجع الأمر كله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. بس يا أحباب كلمتين بسيطة الله يوفقنا وإياكم. كلام الشيخ الياس رحمه الله يقول يعني في بعض وصاياه لهذا الجهد المبارك، يقول نكرم ونحترم الجهود الأخرى المتحدة للدين مثل التصويت والتدريس والوعظ والإرشاد. نظن في أنفسنا أن مقصدنا ومقصدهم واحد، وهو إحياء الحياة الإسلامية.